47 نقول لك انه نفضل انه الصور الميدانيه ولا الميدان يتحدث على نسبه الانجاز. هذه هي نسبه الانجاز اللي وصلنا لها مع يعني سواعد وكوادر ومهندسين جزائريين. نذكر انه في سنوات الماضيه في سنه 2008 انطلقنا في نفس المشاريع، وين كنا في مشاريع كما هذه نستغرق 20 سنه باش ننجز مشاريع كما هذه او اقل. الحمد لله يعني رؤيه استشرافيه. سمعتوا هذا الفيديو؟ هذا وزير ديال السكن والمعمار، شاف المغرب خدم ملعب في 14 شهر، ومع عرفوا بلا غادي يدور عليهم الشعب ولا ما نعرف، وشافوا ملعب مولاي الحسن بلا في 6 شهور طالع. انا عطيتكم شي تصاورنا ديال ملعب بشار، مشاو يجريو الملعب بشار. ولكن الرساله اللي بغى يوصلها وما عرفش يوصلها هو هذيك الكلمه. من يجي يقول لك سواعد جزائريه، هذيك سواعد من جبت هذيك الكلمه؟ جبتها سواعد ديال المغرب، يعني المغاربه هما اللي نطقوا بها، وقال سواعد مغربيه وايادي مغربيه وعمال ومهندسين مغربيين. ولكن انت عارف بان المهندسين ماشي جزائريين، جايبهم من تركيا وشركه تركيه وهذيك معروفه. ولكن انت بغيت زعما دير لها شي تخليطه باش تسلك، يعني باش تسلك من الشعب. يقول لك الملعب هو تخدم في 14 شهر، ملعب مولاي عبد الله ضربوه في 14 شهر. يعني كيفاش انت كون ملعب حنكون نجيبوا فيه 14 عام 15 عام حتى 20 عام؟ دروك زعما جاي تقول هذا الملعب هذا ضاربين فيه عام و3 شهور ومازال يجيب حتى ل 10 سنين 15 عام عادي، وعقل والايام بيننا. ها ملعب مولاي الحسن، اللي كنتو تضحكوا عليه في 6 شهور شو كيولى؟ هذا خدمه ديال 6 شهور، الغازو كامل، الكراسه كاملين، الفيستيارات كاملين لداخل، الفي اي بي كلشي كامل. واش باقي؟ راهم يخدموا لك السقف وها انت راهم يديروا طياره. ما شاء الله عليهم، ما شاء الله عليهم. هذو هما اللي يقول لك عندنا سواعد مغربيه وايادي مغربيه وعمال مغاربه ومهندسين، ماشي انت اللي تقولها. لانه انت جيت قلت واحد الكلمه ديال سواعد ما سواعد، وابري في التالي ضربت قلت حنا ماشي كيما هذوك كانوا يضربوا 20 عام. يعني جيت بغيت تبرر الموقف باش تسلك. ها انت شو المغاربه قدامك ما شاء الله، الملعب يجيبوه في 14 15 عام. ملعب ديال 70,000 تضرب في 15 ملعب ديال 70,000 تضرب في 15 شهر، ماشي في 15 عام. يعني شو الفرق 15 شهر مع 15 عام؟ انت جيت دروك باش تصححها وما قدرتش. ملعب ديال طنجه راه كملوه. انا حطيت لك تصاور هنا غير ديال الملعب ديال مولاي الحسن، حطيت لك غير واحد صغير 22,000 مع 22,000، ما كاينش شي فرق كبير. يعني كيف تقريبا. شوف الخدمه ديال 6 شهور كيفاش، وشوف الخدمه ديال عام و3 شهور كيفاش. ومازال عام و3 شهور كيف الارض، مازال غادي تجيب فيه 15 عام 20 عام عادي. وهذو صحابه الزيق اللي كانوا موالفين بالملاعب يخدموا 15 عام و20 عام، في راسهم بلا الملعب الناس ما تطوراتش، والناس ما وصلتش العالميه، والناس باقيين الناس حابين الملعب نهار اللي خرج ديال ملعب مولاي الحسن قال لك بالذكاء الاصطناعي وما يسلكش، وواحد قال لك ما عندهمش وعندهم غير الورق، هما الملاعب ما شاء الله كاع كملوهم. ودروك هنا المغاربه ما شاء الله والشركات المغربيه والمهندسين والجامعه فوزي القجع بحال يدار الضغط. كيفاش الضغط؟ دروك مثلا ملعب مولاي عبد الله تضرب 15 شهر، هنا ولاو تكاكاو شويه. ملعب طنجه راه قريب يكمل، هنا غادي تجيب لهم السعار. ملعب مولاي الحسن وملعب باش غادي يلعبوا فيهم كاس العالم. وبالمناسبه راه كان تما واحد الانسان وحذاري ثم حذاري، المغاربه حذاري ثم حذاري. هذاك الانسان اللي قال لكم الملعب راه مضاربين فيه يلاه 60% ومحال شي كمل، هذاك الانسان خصكم تكون ديروا منه اتونسيون، ما تعطيوهمش تصريحات. انا نقول لكم رساله من الشعب المغربي وخاصها تسمع. شوف جامي تعطيو تصريحات لشي واحد ما تعرفوش، وسيرتو الصحافه ديالنا، وسيرتو هذاك اللي يجيب لك ميكرو تريطوار. اول حاجه بلغوا به عاد قالت من البوليس غادي يجي قول لهم هذا الانسان هذا شكون اللي يعطي التسريع باش يدير تصريحات معنا، جريوا عليهم ما تخليهمش يديروا تصريحات معاكم. علاش؟ لانه لو كان فقتوا نتوما من مشاو يديروا التصريحات معاكم فين مشاو للسوق، يعني قدام مرشي. علاش ماشيش معاك قدام ملعب ولا قدام ملعب مولاي عبد الله ولا شي بلاصه يعني ودار معاك تصريحات؟ علاش جايك تما؟ خصك تعرفوا هذوك الناس هذوك عندهم اهداف، و3 شهور باقي لا كوب دافريك باش يدير معايا التصريح. ما يديرش معايا التصريح انا ما يغمنيش. خصكم تكونوا انتيليجو. ملعب مولاي الحسن ما شاء الله قريب يكمل، وكون جا دار معاك تصريح ندور فيه مباشره نقول له ما دير معايا تصريح، ما دير معاك تصريح. بلادنا في القمه والله يعاون كيرفد بوقك وزيد رفد الميكرو ديالك ودق نخليهم سينو ما عندهمش تصريح. ولو كان جبتوا البوليس انتيردي باش يدير معاك التصريح تما، انتيردي غادي يطلبوه بالتصريح غادي يجريو عليه. راه خصكم تعرفوا هاد الحوايج، فيقوا شويه. انا هذه رساله لكم، فيقوا شويه. ما نعطيه لا تصريح لا والو. شكون انت؟ اول حاجه واش جيت دير عندي انا بعدا؟ واش نعطيك تصريح انا 3 شهور هذه باقي لك لا كوب دافريك؟ شكون دخلك ومين دخلت وشكون انت؟ هذو هما اللي عطيتكم تطرحوهم. راك شوفوا مين جا قدام الملعب الاخر بقى يقفقف. خصكم تكونوا انتيليجون. هذاك تبلغ به من تشوفوا هاك تبلغ به. شكون انت؟ ما عندكش حق، ما عندكش لاوتوريزاسيون. باقي كاس افريقيا 3 شهور ما عندكش حق تحط رجليك عندي هنا. تفرجت الماتش ديال غينيا والجزائر هي دق. هذا هو خصكم تكونوا هكا. هذه رساله. ثاني حاجه ملعب مولاي الحسن راه غادي يكمل.
الناس هذو اللي الانسان هذاك اللي جا قدام الملعب وبغى يدير لها بغى يدير زعما راسو قافز وقال لك 60% ومنه هكا ما كان بارلا الملعب ورينا لكم ما شاء الله. وغيتلعب فيه كاس العالم الاوديسات الشهر الجاي، هو الملعب البريد والملعب الاولمبي. فهمتوا؟ انا نقولها لكم ما كانش فرانما قبلوا الفرانما. تشوفوا شي واحد ما تعرفوش، انتم عندكم شي ميكرو تريطوار؟ ما عندكمش ميكرو تريطوار في المغرب، من غير شوف تيفي الدور شوف تيفي معروفه العالم يعرفها. بصح واحد انا يجيب لي انا ميكرو ويعطيني ميكرو يقول لي واش غادي انا شكون انت؟ هذا هو حمر فيه يقول شكون انت من الاخر، شكون انت؟ هادشي اللي كاين، لانه يقدروا بهذاك التصريح ديالك يغلمطوكم ويترفدوا فيه حوايج اخرين تصبح نتايا ممكن الله يستر مع الدوله ديالك، تصبح انت مشكل مع المغرب، تصبح انت في المشكل مع الدوله ديالك وانت غنى على هذيك المشاكل. ما يصرح له ما يصرح لي. هذه من جهه. الملاعب الحمد لله راهم جاهزين وخربوا. انا وريتكم ملعب مولاي الحسن، وريتكم الفرق ديالو مع ملعب بشار اللي بغات لها النهار بغات تزوقها زعما، وقناه زيكو قناه زيكو بغيتي تعد ليها مشيتي تجري لانهم ضغطوا عليكم المغاربه. شفت المغاربه كيفاش خرجوا منكم العجب، لانكم جيتوا قلتوا الملعب ما يتكملش 10 سنين، واحد يقول 15 عام. هذه المناسبه مبروك على فوز نهضه بركان، تعادل نهضه بركان اليوم في اول مقابله لها في رابطه الابطال، تعادل خارج الديار. ومبروك والف مبروك فوز اولمبيك اسفي في كاس لاكاف لاول خارجه لها حتى هي، واول مشاركه في الاتحاد الافريقي، فوز خارج الديار بهدف ل0. ونتمناو للجيش الملكي الفوز ان شاء الله في المقابله هذه الجايه، لان عندها مقابله غتلعبها في مدينه الرباط. نتمناو لها الفوز ان شاء الله. الانديه المغربيه نتمناهم يدخلوا بقوه. نهضه بركان متعود على لاكاف، ولكن اول تجربه في رابطه الابطال، وحتى هي يعني هو عنده التجربه ديالها. اليوم دخل وكان خاسر بهدف، ولكن رجع في النتيجه وجاب التعادل. وشكرا للاداره ديال نهضه بركان اللي خلات الجمهور المغربي وخلات الناس كامل تفرجت لهذه المقابله يعني عن قرب، لانه ما كاين لا نقل ولا عارفين الادوار التمهيديه هذه فيها مشاكل بزاف. هادشي اللي كاين. ونتمناو التوفيق للانديه المغربيه في الكؤوس الافريقيه، ونتمناو التوفيق للوداد ان شاء الله دائما تدخل كاس الاتحاد الافريقي. هذه من جهه. ثاني حاجه الملعب ما شاء الله قرب التالي. شفنا البارح طنجه، شفنا ملعب مولاي الحسن، ملعب باري حتى هو راهم غاديين في الطريق باش يكملوه حتى هو. الارضيه الميدان ما شاء الله، كلش ارضيه الميدان ما شاء الله في القمه. الحسد والغيره اللي عماتهم، حنا الملاعب ديالنا مشكل فيهم، ارضيه ما صالحينش. دوك دخلوا في مشاكل كبيره. علاش هاد المشاكل؟ لانهم حلوا فمهم، قال لك المغرب ما جاهز لكاس افريقيا. ساعه المغرب حنتهم باحسن ملاعب اللي غتنظم فيهم الكوب دافريك عبر التاريخ. يعني تخيل تنظم في 9 ديال الملاعب، تخيل الفنادق من احسن الفنادق، والناس اللي محتاجه ومغياره واللي مشات للمغرب وتعرف الحقيقه وما قادرش تهضر، انا نتمنى لهم يخرجوا يهضروا على الحقيقه. واش المغرب هرب ولا ما هربش؟ انا الحمد لله غير من بعيد وعارفين المغرب لا هرب، حقيقه هذيك ماشي كذوب، لانه انا نقول الحقيقه. انا باغي حتى البلاد تولي هي تخدم الفنادق وتخدم الملاعب، ماشي انا نخدم ملعب في عام 3 شهور وجاي قدامي جاري 6 شهور ضارب ملعب. شفت الفرق فين راه؟ شفتوا الفرق فين راه؟ ويجي الوزير يقول لك لا سواعد. واش سواعد ديالك انت؟ الكلمه اللي قلتها لك ماشي ديالنا حنا. المهم نتمناو التوفيق ان شاء الله للمغرب في كاس افريقيا هذه القادمه، واللي قربت وما بقالهاش بزاف. يعني بقى يعني 3 شهور مجبده، يعني تقريبا 3 شهور مجبده، يعني 90 يوم. اليوم 91 بقات غدوه 3 شهور، يعني 3 شهور مجبده ان شاء الله الانطلاقه ديال لاكوب دافريك. نتمناو التوفيق الفوز ديال القشع، نتمناو التوفيق للمنتخب المغربي وهادشي اللي كاين. والحمد لله يعني الشركات والايادي المغربيه والمهندسين المغاربه صفعوا صفعه قويه صحافه الزيكو. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الى فيديو لاحق ان شاء الله.